ومساكم الله بالخير والنور والسرور. شخباركم يا حلوين؟ إن شاء الله تكونون بخير. أنا أعتذر جدا على تأخيري بتنزيل أي فيديو جديد، بس تعرفون تغيير الجو فمرضت وكنت تعبانة. فجأة دخلنا باحتفالات عيد الاتحاد الإماراتي، وتعرفون انشغلنا كثير بالاحتفالات، ولكن أنا أوعدكم أني راح أحاول أنزل فيديوهات بشكل أسرع وأصور أكثر. وحبيت أشكركم يا حبايب قلبي على اشتراككم بالقناة. الحمد لله وصلنا لأكثر عن 200 مشترك، وعقبال ما نوصل 1000. فشكرا كثير على دعمكم المتواصل، واللي قاعد يشوفني من أول مرة فأتمنى أنكم تشتركون بالقناة وتفعلون جرس التنبيه علشان توصلكم الفيديوهات أول بأول، وتستمتعون بمشاهدة الفيديوهات التثقيفية والتعليمية عن الحرائق وقصص الجرائم المثيرة للجدل. وهذا الفيديو يا جماعة الخير راح يكون آخر فيديو أتكلم فيه باللغة العربية، لأن أغلب متابعيني طلبوا أني أسوي لهم فيديوهات وأنا أتكلم باللغة الإنجليزية وأحط الترجمة بالعربي. أعتقد أنه راح يكون أفضل. أما بالنسبة لقصة اليوم فهي تتكلم عن سفاح مختل عقليا، وهو يعتبر أخطر حيوان مفترس على وجه الأرض، لأن هذا السفاح كان مهتم كثير بإلحاق الضرر بضحاياه أو الألم، وما كان في سفاح ماكر ومتعطش للدم كثرة. هذا السفاح كان دائما يلاحق خيالاته المنحرفة، وكان عنده شهوة للسلطة والسيطرة. فشو هالشيء اللي خلق هذا الوحش المفترس اللي ما عنده قلب ولا رحمة؟ وشو كانت الأسباب اللي حركت نفسيته المشوهة وعقله المريض والمعقد والملتوي؟ راح نعرف أجوبة هذه الأسئلة بنهاية هذا الفيديو. بس قبل ما نبدأ يا جماعة حبيت أني أنبه عليكم إن هذه القصة بالذات ما تنفع لصغار السن أو لقلوبهم ضعيفة بسبب الأحداث والصور وبعض المقاطع الحادة والمزعجة. فخلونا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، وتعالوا معاي أخبركم عن قصتنا اليوم. في يوم 22 لشهر مارس سنة 1999 ميلادي، ركضت امرأة مرعوبة على طريق ريفي، وكانت عارية تماما باستثناء انها كانت لابسة طوق معدني مخصص للكلاب برقبتها ومربوط بسلسلة حديد طولها 6 أقدام. فاقتحمت هذه المرأة أحد البيوت وهي تصارخ طالبة مساعدة أهل البيت، فصاحبة البيت على طول اتصلت بالشرطة. Yes, I'm calling for a young lady that ran into the house. She says she's just been raped. She's got a chain on her and everything. Send someone right away. This lady's naked and everything else. She said they've been holding her for 3 days. النقيب المتقاعد اللي اسمه ريتش لابسر في ولاية نيو مكسيكو الأمريكية، واللي كان ماسك هذه القضية بهذيك الأيام، قال إن هذه الضحية واللي اسمها سينثيا فيل قالت له قصة جدا عجيبة وغريبة، وهي إن في شخص مجهول خطفها من منطقة ألبركيركي وحطها بغرفة معزولة في بيته وربطها على عمود بالسلاسل. والغرفة يا جماعة الخير كان فيها بس سرير ودلو كان حاطنا لها علشان تستخدمه كمرحاض. وقالت إن هذا الشخص ظل يعذبها ويغتصبها بشكل جنوني لمدة 3 أيام متواصلة حتى إنها قدرت تهرب منه. فالضحية سينثيا وجهت الشرطة لبيت المجرم، واللي راح يكون اسمه ديفيد باركر راي. واللي لقته الشرطة بهذاك البيت وصلهم إلى واحدة من أكثر الجرائم رعب بالتاريخ كله. فأول ما دخلوا أفراد الشرطة للبيت مروا بأحد الممرات اللي توديهم على غرف النوم، وأول ما دخلوا على الغرفة الأولى على أساس أنها غرفة النوم اكتشفوا فيها شيء صدمهم نفسياً. فكان داخل هذه الغرفة جميع أنواع الأجهزة الجنسية السادية والمازوخية اللي ما حد في حياته شاف مثلها، واللي ما كانت مصممة للمتعة الجنسية وإنما كانت مصممة لإلحاق أشد أنواع الألم. وكانت أغلب الأجهزة تم تعديلها بشكل غريب، فالبعض منها كانت تحتوي على مسامير ذايبة بالبلاستيك نفسه، وكانت ملتوية يعني مقوسة.
ظلت الشرطة تستكشف المكان ولقوا مقطورة واقفة جنب البيت، وصراحة الشرطة نهائيا ما كانوا مستعدين نفسيا للشيء اللي شافوه داخل هذه المقطورة. فأول ما فتحوا الباب شافوا قدامهم كرسي أسود اللي يستخدمونه لطب النساء، وفوق الكرسي في رف معلق عليه أحزمة الأمان وبكرات وقضبان وسلاسل وأغلال. وعلى الجدران المجاورة للكرسي كان حاط أجهزة غريبة عجيبة، وواضح إنها كانت كلها أدوات تعذيب. وديفيد باركر كان يسمي غرفة التعذيب العازلة للصوت اللي قيمتها تساوي بهذاك الوقت $100,000 أمريكي بإنها صندوق ألعابه. النقيب ريتش أول ما دخل المقطورة وشاف اللي فيها قال أول شيء إن الشرطة راح تتعامل مع شخص ذكي وماهر جدا بهذا المجال، لأنه يبين إنه عنده خبرة كبيرة وإن اللي قاعد يسويه شيء جدا مهم بالنسبة له. وثاني شيء كان النقيب متأكد إن في أشخاص ماتوا من التعذيب. ديفيد باركر راي هو قاتل سادي جنسي متسلسل مريض نفسي، وهو مثال للرجل الساحر والوسيم اللي يروح الحانات ويغوي بنات الليل أو النساء الأخريات اللي يحبون يرجعون معاه للبيت لتقضية الوقت. والضحية سينثيا كانت بنت ليل وعمرها 21 سنة ومدمنة على مادة الهيروين. فديفيد كان عارف كيف يصيدها، لأن اختفائها ما كان راح يسبب أي شكوك ولا كان في حد راح يبلغ عن اختفائها، فديفيد يقدر ياخذ وقته كله بتعذيبها. النقيب ريتش يقول إن لقى بالمقطورة لوحة معلقة على الحيط وعليها قائمة عبارة عن دليل تعليمات تتكلم عن كيفية التعامل مع امرأة مختطفة تتعرض للتعذيب. وقبل بدء التعذيب يقوم ديفيد بتخدير الضحية وتقييدها بالسلاسل أو يعلقها بالسقف، ويجبرها على الاستماع إلى شريط طويل من تسجيلاته يصف فيه جميع الأفعال اللي راح يسويها بالضحية. Hello there, bitch. Are you comfortable right now? I doubt it. Wrists and ankles chained, gagged, probably blindfolded. You are disoriented and scared too, I would imagine. Perfectly normal under the circumstances. For a little while at least, you need to get your shit together and listen to this tape. It is very relevant to your situation. I'm going to tell you in detail why you have been kidnapped, what's going to happen to you, and how long you'll be here. I don't know the details of your capture because this tape is being created July 23rd, 1993 as a general advisory tape for all future female captives. طبعا ديفيد سجل هذا الشريط بتاريخ 23 لشهر 7 سنة 1993 ميلادي، يعني ما حد يقدر يتخيل كم عدد النساء اللي سمعوا هذا التسجيل وتم تعذيبهم وقتلهم. وديفيد سجل هذا الشريط بعناية كنوع من الترحيب المشؤوم للضحايا علشان يقدر يلعب بحالتهم النفسية ويثير أقصى حد من الرعب فيهم ويجردهم من أي ذرة أخيرة من القوة أو الأمل أو من الهوية الشخصية علشان يقدر يسيطر عليهم. وبعد لأنه كان يستمتع بمشاهدة الخوف والمذلة والألم فيهم، وهذا هو المفتاح لإرضاء شهوات السادي الجنسي. وديفيد بالأساس ما كانت نيته إنه يقتل هذول الضحايا، كان كل همه إنه يسبب لهم الألم الشديد ومشاهدة هذول الضحايا يعانون علشان هو يحس بالنشوة الجنسية. وهذا التسجيل اللي راح تسمعوه الحين راح يعطيكم فكرة أكبر عن دوافع ديفيد الأساسية. Hello there, bitch. I'm going to tell you in detail why you have been kidnapped, what's going to happen to you. You are obviously here against your will. You're going to be kept chained in a variety of different positions, usually with your legs or knees forced wide apart. You'll be raped thoroughly and repeatedly in every hole you've got. You're going to be drugged up real heavy with a combination of sodium pentothal and phenobarbital. You're not going to remember a fucking thing about this little adventure or what has happened to you. ديفيد كان يقول بعد لضحاياه بعد ما يكسر نفسياتهم إن لو يسمعون كلامه ويجارونه ويتحملون كل أنواع التعذيب اللي راح يسويها فيهم بدون نقاش، في أمل صغير إنه يطلق سراحهم.
ويخليهم يرجعون لبيوتهم، بس رح يكون في ألم فظيع. تخيلوا أن ديفيد كان يطول كثير بتعذيب ضحاياه، وكان عنده خبرة بالتقنيات الطبية، بحيث أنه كان يوصل الضحية لحافة الموت، بعدين يعيد إحياء قلبها بالمعدات الطبية علشان ما تموت أثناء التعذيب. أنتوا تتخيلون؟ يا الله، شو من الكائنات هذا؟ ديفيد مارس هواية التعذيب والقتل لمدة دامت أكثر من 40 سنة، والإحصائيات تقول إنه عذب وقتل أكثر عن 100 امرأة. شوفوا يا جماعة الخير، لو بنتكلم عن ديفيد من الناحية التحقيقية فنقدر نقول عنه إنه كائن مفترس بشري، ومن الناحية السريرية نقدر نوصفه بأنه مريض نفسياً جنسياً، ومن الناحية الفكرية نقدر نسميه الشيطان نفسه على الأرض. فهو مثل الشبح، ما يدور على الشهرة أو المجد أو التقدير، وإنما يتسلل ببساطة بالمجتمع نفس السحابة السوداء. وعلى كلام البروفيسورة برايانا فوكس اللي بجامعة جنوب فلوريدا، وهي واحدة خبيرة في مجال المرضى النفسيين والقتلة المتسلسلين والمجرمين العنيفين، تقول الشخص المختل عقلياً هو شخص نرجسي وبارد وقاسي القلب، وما عنده أي ذرة تعاطف مع الآخرين، وهو على استعداد تام لكسر القوانين والأعراف والمبادئ والعادات علشان يسوي أي شيء هو يريده. وهذا الشخص ما يشعر بالسوء لما يرتكب جرائم أو يؤذي الآخرين، يعني هذا إنسان بدون مشاعر أو أحاسيس. طبعاً ممكن للمصابين بمرض الاضطراب النفسي مجرمين، ولكن هذه واحدة من صفات القتلة المتسلسلين. أكثر شيء يخليهم أشخاص غير عاديين هو اندماجهم واختلاطهم بالمجتمع اللي هم عايشين فيه، يعني من المستحيل حد يقدر يشك إذا هم فعلاً مجرمين أو لا. فديفيد مثلاً كان يشتغل ميكانيكي رئيسي في إدارة المنتزهات الحكومية في ولاية نيو مكسيكو، يعني كان موظف حكومي، وبعد حصل على جائزة موظف العام في سنة 1995 ميلادي، وما حد كان يعرف أي شيء عن اللي كان يسويه في بيته. الكل كان يشوفه موظف ذكي ومحبوب، والكل كان يثق فيه، فما كانوا يحتاجون إنهم يشرفون عليه أو يدورون وراه. واحدة من ألاعيب ديفيد المفضلة هي إنه كان يتظاهر بإنه ضابط شرطة، وحتى الشرطة والمحققين لما كانوا يفتشون بأغراضه لقوا ملابس وشعارات رسمية أصلية في بيته تخص الشرطة. والضحية الهاربة اللي هي سينثيا، ديفيد قدر يستدرجها بهذه الخدعة. اسمعوا كلامها. My name is Cynthia Villa, and I'm a former street worker in Albuquerque. It was March 22nd, 1999. I was taken to this guy thinking it was a date. He handed me the money, and when I came up from putting it in my shoe, he put a handcuff on me and told me he was a cop. And I tried fighting him, and his girlfriend came out of nowhere and shocked me with a cattle prod. I was taken in Elephant Butte Lake, where they had torture chambers. I was totally naked, tied up to the headboard and footboard of the bed. He played a tape. He starts off by saying, "Hello, bitch." I was shocked, raped, hung by the ceiling, drugged. Everything he thought of was done to me. سينثيا المسكينة على طول تحولت إلى عبدة جنس عند ديفيد، وهو كان سيدها. ولكن سينثيا انصدمت أكثر لما عرفت أن ديفيد كان عنده شريك بالجريمة. النقيب ريتش يقول إن لما كان يتكلم مع ديفيد كان يشوفه واحد ذكي وواضح وعنده حس فكاهة، وما حس أبداً إنه كان يتكلم أو يتعامل مع واحد شرير بطبيعته. ديفيد كان شاطر بحماية هذا الجزء من حياته قدام الناس، وسحر ديفيد ما كان يجذب الضحايا وبس، وإنما كان عنده القابلية إنه يقنع شركاء ثانيين إنهم يشتركون معاه بجرائمه الوحشية والشنيعة، ومن ضمنهم كانت بنته اللي اسمها جيسي راي. البروفيسور جاري بروكاتو، وهو مؤلف مشارك في كتاب علم النفس السرير الشرير الجديد وباحث بجامعة كولومبيا، يقول إن ديفيد كان عنده بنت تغري النساء بموضوع صندوق الألعاب.
ولكن وبمرة من المرات وهي بالحانة يعني البار صارت مشاجرة بين جيسي وبين امرأة ثانية، فقامت جيسي ضربتها على راسها بزجاجة بيرة، فعلى طول المرأة أغمى عليها، فقامت جيسي وأبوها أخذوها إلى بيتهم، وهناك تعرضت هذه المسكينة لجميع أنواع التعذيب اللي ما تخطر على بال أحد. ديفيد بعد عنده شريكة ثانية معاه بالجرائم، وهذه الشريكة هي اللي شافتها الضحية سينثيا، وتكون حبيبة أو عشيقة ديفيد، واسمها سندي هندي. الفكرة أن ديفيد دخل شريكة امرأة معه وهي بالأساس عشيقته، وهذا الشيء نادر جدا عند القتلة المتسلسلين، بمعنى أن العشيقة تشارك السفاح بجرائم الاعتداء الجنسي على نساء أخريات وقتلهن. وخلال هذاك الوقت قدر بعد ديفيد إنه يقنع صديق بنته جيسي واللي اسمه روي يانسي إنه ينضم معاهم في شلتهم المعتوهة والمريضة نفسياً، وديفيد أقنع هذا روي إنه يقتل أحد ضحايا التعذيب واللي اسمها ماري باركر. وبعدين روي وديفيد راحوا مع بعض ورموا جثتها بالصحراء بالقرب من منطقة اسمها Truth or Consequences، أي بمعنى منطقة الصدق أو العواقب. يا جماعة، هذا ديفيد كان عنده القدرة بالتلاعب بعقول الناس، وكان دائما يحيط نفسه بأشخاص يقدر يتحكم فيهم لأنهم كانوا أقل ذكاء منه، يعني كان يسوي لهم غسيل مخ ويزودهم بالأشياء اللي يتمنوها ويخليهم يشعرون بالرضا على أنفسهم، وبعد يملي الفجوة اللي موجودة بحياتهم. فمن باب الامتنان له فهم مستعدين يسوون له أي شيء بدون أي تفكير. المهم، بعد هروب سينثيا واكتشاف صندوق الألعاب تم إلقاء القبض على ديفيد وسندي هندي، ولكن ديفيد كان يقول بدفاعه وبكل ثقة إنه كان يساعد سينثيا عشان تتخلص من إدمانها لمخدر الهيروين، وإن كل هذا الجنس العنيف اللي سواه معاها كان بالتراضي، وإن سينثيا كانت بنت ليل وهو كان مستعد إنه يدفع لها مقابل هذا النوع من الجنس. وفي غضون ذلك أنشأت شرطة الولاية ومكتب التحقيقات الفيدرالي فريق عمل في منطقة Truth or Consequences، وهم أصلاً مقتنعين إن في ضحايا ثانيين، لأنهم كانوا مهتمين بمحاولة ربط ديفيد بأي شخص مفقود. فإذا قدروا يحطون ديفيد في هذه المنطقة في الوقت اللي تم الإبلاغ فيه عن اختفاء شخص معين، فرح يقدرون يصنعون نوع من الاتصال ومتابعة الحدث كدليل. وفعلاً قدروا إنهم يظهرون وجود ما يصل إلى 95 حدث محتمل لأشخاص مفقودين بنفس الوقت اللي كان ديفيد موجود بهذيك المنطقة. فبعد ما يعذب ويقتل ضحاياه يخفي جثثهم بذكاء في صحراء نيو مكسيكو أو يرميهم في بحيرة في منطقة اسمها Elephant Spot اللي تكون قريبة من بيته ومن مكان عمله. مع الأسف ما قدروا المحققين إنهم يحصلون على أي جثة، مع العلم إنهم لقوا عند ديفيد خريطة هو راس منها بخط إيده، وكان حاط عليها علامات إكس على أماكن وجود الجثث. وحتى لما الشرطة نزلت فريق الغوص في بحيرة Elephant Spot علشان يدورون على الجثث ما لقوا ولا أي شيء، لأن أصلاً كان من المستحيل إنهم يلاقون أي شيء مدفون تحت الماء ولمدة 40 سنة، أكيد رح يكون متحلل، فكان الموضوع جداً صعب عليهم. تذكرون لما قلت لكم بأول الفيديو إن في أسئلة لازم نحن نعرف إجابتها؟ الحين راح أخبركم الأسباب اللي خلت هذا المجرم اللي اسمه ديفيد باركر راي يكون أخطر سادي قاتل عرف التاريخ كله. ديفيد باركر راي عانى من طفولة قاسية جدا لأنه كبر في بيت مفكك، وأهله كانوا قاسين كثير معاه وما كانوا يهتمون له، وكان الطفل الخجول اجتماعيا ودائما كان يتعرض للتنمر بالمدرسة. ولما وصل مرحلة المراهقة صار عنده شغف بتعاطي المواد المخدرة ومطالعة الأفلام الإباحية والسادية والمازوخية والقتل. ديفيد كان كاتب بمذكراته إنه ارتكب أول هجوم سادي له لما كان بفترة المراهقة وتفاخر بالموضوع، وكان عنده انقسام غريب جدا في شخصيته. فمرة كان يشوف المرأة كمادة مثالية يقدر يدمجها بجرائمه، ومرة يشوف المرأة ككيس زبالة الله يعزكم.
وفي مرة من المرات قال لوحدة من أسيراته بأنه ما رح يقتلها لأنها سمعت كلامه وخضعت له، وحتى قال لها بالحرف الواحد: أنت تعرفين لو أنا كنت من البداية أعرف إنك امرأة طيبة القلب ما كنت بالأساس بفكر فيك مثل باقي البنات اللي رح أعذبهم بصندوق الألعاب مالي. وبعد من الصفات المشتركة عند القاتلين الساديين المتسلسلين هو انخراطهم في الشذوذ الجنسي اللي يعرف بأن سلوكيات أو دوافع جنسية غير عادية أو غير طبيعية تنزرع فيهم من خلال تخيلات ودوافع جنسية مكثفة ومتكررة. ففي حالة ديفيد نشوف إنه عنده هذا الميول لأنه يكتب يومياته بالمذكرة مالته علشان يرسم ويخطط لجرائمه المستقبلية، وهذه الطريقة لإحياء الجرائم اللي ارتكبوها بالماضي بس علشان يحصلون المتعة منها، مثل يوم إحنا نشوف ألبومات الصور الخاصة فينا ولحظاتنا السعيدة بالماضي. وديفيد بعد كان يستخدم دمى باربي في تخطيطاته، فكان يشتريها ويحولها ويغير شكلها علشان تصير على شكل شخصية السادي والمازوخي. يعني الباربيات كانوا عاريات وصنع لها أجهزة صغيرة علشان يحطها عليها، والكلام اللي كان كاتبه بمذكراته كان جدا مزعج، وهو عبارة عن سنوات من خيالات التعذيب. واللي ساعده أكثر إنه كان عنده موهبة خرافية في صناعة المعدات والأجهزة التقنية. مثل ما قلت لكم قبل، ديفيد كان ميكانيكي خبير وكان يحب يصنع الأشياء. كانوا زملائه بالعمل يقولون إن ديفيد كان يحب يجمع بقايا المعدات وياخذها معاه للبيت ويصنع منها أجهزة وأدوات شخصية، بس ما حد كان يعرف شو كانت هذه الصناعات. المحققين لقوا عنده بجراج بيته كمية أدوات قديمة ومعدات معدنية قديمة كان يجمعها من مكان عمله طول هذه السنين، وكان يصنع منها أجهزة تعذيب. على العموم بعد 3 أيام من التعذيب المتواصل قدرت سينثيا إنها تهرب من ديفيد. وإذا بتسألوني كيف هربت، ديفيد بالوقت اللي هي هربت فيه كان برا البيت ما كان موجود، فسينثيا قدرت إنها تتلاعب بعقل حبيبة ديفيد اللي هي سندي، وقدرت إنها تتغلب عليها وتضربها على راسها وتهرب من الكابوس اللي كانت عايشتنا. وأخيراً انتهى الرعب اللي ديفيد كان مسوينه بولاية نيو مكسيكو، لأن الشرطة لقت أدلة كثيرة تدينا بمسرح الجريمة. ولكن المصيبة إن معظم الضحايا اللي قدروا ينجوا بأعجوبة منه كانوا تحت تأثير المخدرات وغسيل المخ، لدرجة أن شهادتهم بالمحكمة ما تعتبر ذات مصداقية. والشرطة حاولت كثير إنها تلاقي الجثث، ولكن ومع الأسف ما لقوا ولا حتى ربع جثة. بقاعة المحكمة حكم القاضي بعدم تشغيل الشريط التسجيلي الصوتي مال ديفيد. فبوقت المحاكمة الأولى كانت هيئة المحلفين ما قادرة إنها تتوصل إلى قرار، لأنهم ما كانوا سامعين تسجيله الصوتي، وكان من المستحيل إنهم يدينون ديفيد بالقتل بدون وجود جثث. فخافوا المدعين العاميين إن المحكمة تطلق سراح هذا الوحش، لذلك طلبوا إعادة المحاكمة. ولكن هذه المرة أقنعوا القاضي إنهم يشغلون شريط التسجيل الصوتي مال ديفيد قدام هيئة المحلفين. ففي سنة 2001 ميلادي تمت إدانة ديفيد باركر راي بالخطف والتعذيب فقط، وتم الحكم عليه بالسجن لمدة 224 سنة. وطبعا ديفيد ما أظهر أي مشاعر ندم على أي شيء هو سواه، ومو لأنه ما كان فاهم عواقب أعماله، بس لأنه ما كان أصلا مهتم بالموضوع. وبنته جيسي راي تعاونت مع الادعاء العام فحطوها بفترة مراقبة بس. أما عشيقة ديفيد اللي اسمها سندي هندي فتم الحكم عليها بالسجن لمدة 36 سنة، وبعدين أطلقوا سراحها تحت المراقبة بسنة 2019 ميلادي بعد ما قضت نص فترة عقوبتها بس. يعني يا بنات لا تروحون ولاية نيو مكسيكو عن تطلع لكم سندي هندي تخطفكم أو تذبحكم. وصديق جيسي اللي اسمه روي يانسي وافق إنه ياخذ الشرطة لموقع جثة ماري باركر اللي اعترف بقتلها،
ولكن الصدمة أن الجثة ما كانت موجودة، لأن ديفيد بالأساس بعد ما حس أن روي يمكن يفضحها بعد كف أو كفين من الشرطة راح وطلع الجثة ودفنها بمكان آخر. فمثل ما قلت لكم قبل، ديفيد هذا كان واحد ذكي جدا وشاطر وشيطان على هيئة بشر وداهية. المهم تم الحكم على روي يانسي بالسجن لمدة 22 سنة بتهمة قتل ماري باركر. وصح ما لقوا جثة ماري، ولكن روي من البداية كان أصلا معترف بجريمته. From what I understand is that he's had many years of kidnapping and torturing and killing women. How did you come up with the idea to kill Marie? That was David Ray Parker's idea. I know they ended up giving me a rope and telling me to strangle her. And she wasn't dying fast enough. Okay, but you said she wasn't dying fast enough. Was she struggling or? Yeah, she was struggling. وتم إرسال ديفيد للسجن في منطقة هوبس بولاية نيو مكسيكو، ولكن الصدمة إنه مات بعد 8 شهور من دخوله للسجن بسكتة قلبية. النقيب ريتش قال إن خبر وفاة ديفيد بالنسبة لهم كان جدا محبط، لأن هاي الموتة أنهت أي احتمال عندهم علشان يقدرون ينقلون أي معلومة إلى عائلات ضحايا ديفيد. وما حد قدر يعرف أي شيء عن مكان الضحايا، ولا حد قدر يعطي هالعائلات خاتمة علشان يقدرون يستوعبون خبر فقدان بناتهم. وهذه كانت قصتنا لليوم، حبيت اني اختصرها لكم علشان ما تملون. ولو حابين اني اجيب لكم قضايا اكثر عن اشهر السفاحين اللي موجودين بالعالم، اكتبوا لي بالتعليقات وفالكم الطيب. ولا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون جرس التنبيه وتحطوا لي لايك حلو مثلكم. كنت معاكم شهد محمد، شكرا لكم على الاستماع، اشوفكم ان شاء الله بفيديو جديد. مع السلامة.